كنت اتمنى افتح بث اوضح لكم بيه ليش اني اجي للمقبرة. سبأ غريبة شوية، كل حياته بالمقبرة، تسوي شغلاته أو نشاطاته بالمقبرة، تقرأ بالمقبرة، شنو يعني ايش تقدر تسويه وين؟ بالمقبرة، تاكل بالمقبرة، تدرس بالمقبرة، احتمال حتى تنام بالمقبرة، انتو مدريكم؟ تقول أصدقائي بالمقبرة، يعني ما أعرف. ويوم من الأيام شفنا اسم سبأ بأحد المقابر، يعني هو ملزوق اسم سبأ اللي هو اسمها وهي جاي تصور، طلع اسمها بأحد المقابر. شلون هاي؟ شلون؟ بس اريد اعرف شلون، يعني دخلوها بعقلي شلون. لك هواني بالليل الساعة 3 خاف اطلع بالليل والله العظيم، واحنا بشارعنا شلون امان وهاي شلون. عمي اعطوني رايكم او كتبوا لي شلون، راح اتخبل بالعباس.